كيفكم اليوم؟ شغل تكونوا بألف خير. انتوا بتتابعونا اليوم فيديو اليوم الصندوق. هيك مستغربين كيف هذا الصندوق؟ شو هذا فيديو الصندوق؟ الصندوق هاد فيه اشياء بابا وماما حضروهولي وبعرف هيك شو فيه. انا متحمسه كتير ومش عارف شو فيه. اوكي قبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا اللايك والسبسكرايب كمان والشير والاشارات يلا نبلش. اوكي رح نمد الصندوق تقيل شوي. اوكي رح مده هاد هو الصندوق. رح خليه هون على الجنب. اوكي والان بدي افتحه. اني الصندوق مو بفتح فيه. اوكي فتحه. كيف فتحته بسهولة. أول مرة هيك بفتح صندوق هيك بسهولة. أول شي طلع لي هو هاد. شوفوا ما أحلاه. هيك كيوت كتير هيك. لديه إشارات هيك طالعين لفوق هيك ولديه هيك وجه هيك مدور أصفر هيك وفم برتقالي وعينين سودان. كيوت كتير. بحطه هون. تاني شي ولقيته هي هاي هيك بتتعلق هيك على الحدود هيك زينة. ما أحلى عجبتني. واو كتير رائعة. ها شوفوا شفتوها. اوكي يلا الشيء اللي بعده. شوفوا هاي كانت جميلة. كيكي to love me أيواني ستهتهتهتي. اوكي يلا الشيء اللي بعده. شوفوا هاد سروال الجينز هيك حلو كتير. شفتوا هيك هدية كنت مشاكلنا ركبوها جينز هيك في صوت هيك تلفزيون. والآن والأخير لقيت هاي شميز. شوفوا هيك بيلبقوا لبعض. هذا السروال وهذا. شوفوا هاي هيك بدي هبط الصندوق. بدي افرش هيك الحاجات هيك. بدي اعمل هاي هيك. بدي اعمل هاي هيك والان بدي افرجيهم لكم هيك مباشرة. شوفوا يلا وهذا
هاد كان فيديو اليوم، ان شاء الله استمتعتوا فيه وحبيتوا. اذا حبيتوا لا تنسوا اللايك والسبسكرايب، كومنت والشير والاشارات، وباي.